شكون معنا؟ حمران محمد، مدير في سيال تيبازا. يشكيو الناس في تيبازا بزاف من انقطاعات المياه، كيفاش تجيريو هذا الامر خصوصا الصيف والاخر؟ انقطاعات المياه، احنا عندنا مركز اتصال الكاتو 1594 وين المواطنين يتصلوا بنا، ومن ثم نتلقاو شكايات على انقطاع المياه، التزويد بالمياه، ولا les problèmes d'assainissement، ولا problèmes اللي متعلقه بالفوتره وكذا. هذه ال canal الاول. deuxième canal، c'est les réseaux sociaux. عندنا une direction de communication qui veille و elle reçoit les نتلقاو بعض الشكايات. bien sûr عندنا على 13 وكالة زبائن اللي متواجدة عبر تيبازا. donc هادو هما les canaux à travers lesquels on reçoit les réclamations. نتلقاو الشكايات فيما يخص برنامج توزيع، هو les réclamations اللي يكونوا في المستوى الاول فيما يخص برنامج التوزيع. حنا عندنا مركز تحكم عن بعد، justement اليوم الشعار هو الرقمنه. donc عندنا مركز تحكم عن بعد وين عندنا فيه les capteurs de pression، عندنا فيه les niveaux تاع les réservoirs، وين نقدروا نعرفوا وين راهو الخلل والفرق تتدخل en temps réel. donc مع شح الامطار كيما على بالكم ومستوى السدود راهو منخفض، كاين برنامج توزيع. هو المواطن متقبل برنامج التوزيع، وشنو لازم حلينا على نحرصوا باش يكون التطبيق تاعو ميداني وفعلي. واش تقولوا لهم في الصيف، كيفاش راح يكون؟ نقولوا لهم ان شاء الله الصيف راح يجوز من احسن ما يكون بالبرنامج التوزيع اللي كاين. نهار بنهار. على حساب المنطقه، كاين نهار بنهار، كاين عندنا une petite partie راهي quotidien، mais ان شاء الله غالبا يكون التزويد منتظم. هل اليوم الجزائري مع شح الامطار عاد يرشد استهلاكه للمياه ولا كما؟ كاين توعيه، رانا داخلين في la quatrième année peut-être تاع شح الامطار. كاين توعيه والمواطن استوعب، سواء راهو يشوف وسائل التواصل الاجتماعي ولا راهو يشوف sur terrain باللي صح كاين مشكل تاع شح الامطار، وراهو يشوف ثاني باللي الدولة lançat les grands projets تاع les stations de dessalement، وان شاء الله تقضي نهائيا على مشكل التزويد بالمياه شارب. donc المواطن واعي بالوضعيه، خصنا حنا نكونوا نترقاو المستوى تاعو. يقول اليوم كاين كثير من المتحايلين على شركتكم، كيفاش انتم، هل عندكم طرق مبتكره باش تكشفوا هذا الاحتيال تاع تخفيض الفواتير، التلاعب بالعدادات؟ ما كاين تلاعب بالعدادات، كاين الربط العشوائي، كاين تلاعب بالعدادات، كاين الربط العشوائي هو اللي عنده impact direct على la facturation، على le rendement réseau، على beaucoup de choses. donc الربط العشوائي حنا عندنا فرق بالفرق متنقله اللي تحوس يوميا على هذا الربط العشوائي. bien sûr دير les bilans hydrauliques وتشوف وين راهو الخلل وتبدا دير l'inspection. عندنا فرق دير la recherche des fuites ثاني invisibles، وين كي نديروا la recherche des fuites invisibles، تسمى التسربات غير مرئيه، نلقاو ثاني ربط عشوائي، وبالتنسيق مع شرطه المياه. donc المحاضر تاع الربط العشوائي، يوميا عندنا محاضر تاع الربط العشوائي. bien sûr كاين اللي تروح التسويه على حسب القوانين ساريه المفعول، وكاين اللي راحت للعداله. هذه هو اكبر زبون مازال ما خلصش فواتير عندك، هل هي مؤسسات عموميه ام اقتصادية خاصة؟ هي غالبا تكون المؤسسات الاقتصاديه. علاه؟ parce que c'est la catégorie 4، donc الفوتره تاعو ماهيش كيما المواطن، هي à la base ال tarif تاعو غالي، à la base tarif تاعو غالي، ماهوش كيما le ménage. donc forcément يكون هو اللي عنده الفوتره، وهذوك ما نتسامحوش معاهم. تسمى la coupure يكونوا des coupures، surtout les industriels، les commerces، هذو ما كاش معاهم تسامح. شحال ربما اغلى فوتره وصلتكم وكوبيتو له اقتصادي مثلا؟ نعطيك 500، 5 مليون دينار، 500 مليون سنتيم par exemple. كاين فوتره تاع 500 مليون سنتيم واضطرينا للغلق والمتابعه. donc المباشره، تكلم مباشرة سكان تيبازا، واش تقول لهم؟ طمنهم. نطمنكم باللي ان شاء الله الصيف يجوز في احسن ما يرام، ونكونوا ان شاء الله في الموعد بهم هما ان شاء الله. شكرا لك. صحيت.